माशाअल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। We love Morocco. माशाअल्लाह सुभान अल्लाह माशा नहीं। आँखों को ख्वाब देना खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब दे। Hope you people are good. So I hope you guys are liking this all these videos of Maghribia Film, and keep just following her, keep watching, keep sharing, and just like, share and subscribe, and let's just make it out. She needs your support, guys, so help her. Keep loving and supporting her. And you will see many more videos of Indian culture and Indian, you know, what is this? Tradition. Styles, traditions, everything, religions. So just and share as much as you can, please. Bye. We love you. We love you. We love you guys. السلام عليكم احبابي، نتمنى انكم تكونوا بخير يا رب وباحسن الاحوال. شكرا بزاف الدعم ديالكم، كومونتيرات زوينين بحالكم، كنشكركم بزاف بزاف واحد واحد، وتحية للناس ديال الجزائر. اليوم الفيديو غيكون مختلف بتاتا على الفلوغات اللي كندير. الفيديو هذا غيكون على طريقه لبس الصاري، بما ان فيديو ديال الصاري، طريقه لبس الصاري الهندي. كاينين بصراحة بزاف ديال الانواع ديال اللباس التقليدي ديالهم هنا في الهند، ولكن اليوم غادي نوريكم غير الصاري. مرة اخرى كل مرة نعرفكم على حاجة. ما تنساوش تقولوا لي الا عجبكم هاد الانواع ديال الفيديوهات هذا، نولي ندير لكم ان شاء الله. ولكن خصوصا انا فتحت القناة كيعجبني ندير فلوغات بزاف، نعرفكم شوية على الهند، غير ما تديوش على الفلوغات الاولين، لان بزاف جاوني ديال التعاليق، مالكي حزينة، عندك شي مشكل. المهم نهضروا على هذا المشكل هذا في فيديو اخر. خليكم بعدا مع هذا الفيديو هذا تعرفوا على طريقه لبس الصاري. أدرا اليوم اللي غادي تورينا اللي غتورينا كيفاش غادي نلبسوا الصاري، اللي غتلبسني الصاري. ما غادي نشوفوا الصاري الهندي كيفاش غادي يجيني، بقاو معنا. البلوزة ديالو اللي كتلبس هكذا، كتجي بحال هكذا. كل واحد الطريقة ديالو اللي كيلبسها، يعني كيفاش كيلبسوها الطريقة ديالو. كاين اللي كيلبسها كم، كاين اللي كيلبسها على حسب، يعني كتكون هذا الطرف هذا كيكون طرف ديال الثوب داخل في الصاري، وهما كيخيطوا على الشكل اللي بغاو، واش بغاوها بحال هكا قصيرة ولا طويلة. المهم انا غادي نوريكم الطريقة ديال اللبس ديالو كيفاش كيجي. وهذا كيجي كتلبس بحال الصايه من التحت باش يضرك الصاري ملي كيتلوى عليك، كيجي بحال هكذا ملي تلبسو تلوي عليك. وهذه كتجي بحال الصايه بحال هكذا، وكتلبس عادي بحال الصايه، وهذا باش كيدور عليك. المهم غادي تشوفوا كلشي دابا في الفيديو. وهذا هو الصاري، هذا فيه ال noir وال doré، وغادي نلبسو. غنمشي لهذا هو الصاري كيجي بحال هكذا. غادي نشوفوا دابا كلشي. هنايا خدينا الصاري، الجهة الخاويه اللي ما فيها لا عقيق لا حتى شي حاجة، لا خدمة لا والو. دورتها مرة واحدة على الصايه ودخلتها شوية. هما كيديروا لي دخلتها وسط الصايه، يمكن لكم ديروا فيليلات، هما اغلبية كيشدوهم غير فيليلات صافي. وغادي غادي تبقى طوي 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 بليات كما غتشوفوا في الفيديو، تتوصل الجهة اللي فيها الجهة العامره ديال الصاري. وهذيك الجهة العامره غادي ندوروها علينا، ومن بعد غادي نحطوها في الوسط ديالنا ديال الكتاف. وهذوك البليات اللي غادي نشوفوا دابا في الفيديو غادي طويهم، خصهم لابد يكونوا يجيو الوسط ديال الصايه باش يعطي هذاك الشكل القدام ديال الصاري. بحال هكذايا، وتدخلوهم في الصايه تقربوا توصلوا هنايا. باش هاد الزواقه هادي تجيكم هنايا قدام. كما غتشوفوا دابا شنو باش ما يطيحش لكم الثوب. شوفوا ليا كيفاش كتجي. غتبقى طوي فيه صافي. دابا غادي ندورو الصايه كما كتشوفوا هنا، غندوروه الدويره هنا، وخاص يكون الجهة الاخرى تجينا هنا الوسط. دوراتو دوراتو. دابا هذا غنجيبو هذا كيدوي كيتني مع الصاري ديالنا ماشي. تقولوا لي كي جاني الصاري، اللون هذا زوين كيعجبني، noir وال doré. المهم انا نوريكم الصاري. भी न कह सकूं मैं तुमको, कहीं बिना समझ लो तुम शायद, शायद मेरे ख्याल में तुम एक दिन मिलो मुझे कहीं पे गुम, शायद जो तुम ना हो रहेंगे हम नहीं, जो तुम ना हो रहेंगे हम नहीं। न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं, जो तुम ना हो तो हम भी हम नहीं, जो तुम ना हो तो हम भी हम नहीं। न चाहिए कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं। الفيديو هذا عجبكم، كنا خفافين ظرافين عليكم، تعلمتوا الطريقة ديال الصاري كيفاش كيلبسوه، راه ماشي صعيب بزاف، راه ساهل. الصاري هو الثوب اللي كناخذوه العادي، كيكون فيه 6 متر، هنا كيكون فيه 6 متر، انا كنشدو كنخيطو قفطان كيف ما قلت لكم من قبل. المهم انا لبستو دابايا معاكم، تتقولوا لي لا عجبكم نعود نلبسو ثاني في المناسبات، لانني عمرني ما لبستو في شي مناسبة، كنلبس غير القفطان كيف ما قلت لكم من قبل. نجربو ان شاء الله، ولكن كيبقى القفطان هو احسن حاجة. حتى الصاري هذا الزي ديالو معروف في الهند وفي العالم كله، ولكن القفطان كيبقى احسن. انا كنفضل التعليق ديالكم لانكم بغيتو تلبسوا الصاري. المهم نتمنى انكم استفدتوا الطريقة ديالو كيفاش كيتلبس. نتمنى هذا الفيديو هذا عجبكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين. مع السلامة، الله حافظ. الله حافظ، bye. Hi, Assalamualaikum. Hi everyone. So keep supporting and keep loving. I'll kill you. I killed you. It was my dialogue. ओ करम खुदाया है तुझे मुझसे मिलाया।